السلام عليكم ورحمة الله، كل عام وأنتم بخير. في الحلقة اللي فاتت اتكلمنا عن الإنعاش الرئوي القلبي للأطفال، والحلقة اللي قبلها اتكلمنا عن الإسعافات الأولية اللي هنعملها للطفل لو الطفل بلع حاجة ولا قدر الله نزلت في القصبة الهوائية. ولكن في الحلقة بتاعتنا النهاردة هنتكلم عن لو الطفل بلع حاجة ومن لطف ربنا بدل ما هي تنزل في القصبة الهوائية نزلت في الجهاز الهضمي والمريء. من الوارد جدا ان اي طفل ممكن يبلع مثلا جنيه او بلية او حاجة صلبة وتنزل في المريء، او بمعنى اشمل تنزل في الجهاز الهضمي. ولكن المشكلة الكبرى ان التعامل الغير صحيح اللي بيحصل من الاباء، ولازم اللي احنا نعرف الطريقة الصحيحة اللي هنعملها علشان نقدر ننقذ ابننا. رقم واحد، لازم نتصرف بهدوء تام. رقم 2، لازم تتأكد ان هو بياخد نفسه كويس، وان العلامات بتاعة الازرقاء بتاعة الجسم والعلامات بتاعة الاختناق اللي احنا شرحناها في الفيديوهات السابقة ما ظهرتش على الطفل، علشان تأكد لي ان مفيش حاجة نزلت في القصبة الهوائية وسدتها. رقم 3، ولازم اللي حضرتك تعملها بأقصى سرعة ان تاخد الطفل بتاعك وتجري بيه على المستشفى، علشان هناك في المستشفى الأطباء هيعملوا له أشعة علشان يعرفوا الجزء الصلب اللي الطفل بلعه هل موجود في المريء، هل موجود في الجزء العلوي ولا في المنتصف، ولا موجود في الجزء السفلي، أو كمان نزل المعدة ولا موجود في الأمعاء. هناك الأطباء بيحاولوا اللي هم يعملوا أشعة وبيعرفوا مكان بالظبط الجزء الغريب اللي موجود في الجهاز الهضمي، وبيبداوا اللي هم يدخلوا منظار، والمنظار ديت بيحاولوا اللي هم يخرجوا الجسم الغريب ويلتقطوه. طبعا في علامات منذره جدا لازم تخليني اتعامل مع الطفل بتاعي باقصى سرعه واروح بيه للمستشفى. رقم 1، لو الطفل بتاعي عنده صعوبه في التنفس. رقم 2، من الامهات والاباء اللي هم بيعملوها اللي هم بيبداوا يجيبوا سوائل كتيره جدا واللي هم بيحاولوا اللي هم يشربوه للطفل، ولكن الخطورة جدا ان الطفل ممكن مش عنده قدرة ان هو يبلع، فيبدأ ان السائل ديت يتراكم في بقه ويبدأ اللي هو ينزل في القصبة الهوائية، وخصوصا ان هو ممكن يعمل معاه مشكلة وصعوبة جدا في التنفس، وممكن يكون عامل جدا ان يزود الخطورة اللي الطفل بتاعي موجود فيه. رقم 3، ان ممكن يكون الجزء الصلب اللي نزل في المريء ممكن الامهات والاباء يتعاملوا معاه عن طريق اللي هم يجيبوا زبادي، او عن طريق كمان اللي هم يجيبوا مهلبية مثلا، ويبدأوا اللي هم يعطوا الزبادي والمهلبية للطفل بحيث ان هي تبقى عامل مساعد ان هي تنزل الجزء الغريب اللي موجود في الامعاء او اللي موجود في المعدة والمريء. فلو كان الطفل عنده عدم القدرة في البلع او عدم القدرة ان هو ياكل او يشرب حاجة، هنا برضك علامة منذرة جدا ان الطفل بتاعي بيبدأ في المراحل الخطر. العامل الرابع، ان ممكن لا قدر الله يحصل دم، وديت عامل شديد جدا ان الطفل ممكن علشان الحاجة الصلبة ديت نزلت في المريء فجرحت الجدار بتاع المريء او جرحت الجدار بتاع المعدة، فبدأ الطفل يرجع دم، او ممكن الاحظ ان مع البراز بتاع الطفل في دم، او ممكن كمان لون البراز بتاع الطفل بدأ ياخد اللون الاسود الغامق. طبعا كل العلامات اللي احنا قلناها دلوقتي ديت علامات منذرة بتدل على شدة الخطورة اللي موجود فيها الطفل بتاعنا، واللي لازم اللي احنا نتعامل بأقصى سرعة علشان نقدر نحمي الطفل بتاعنا من المخاطر اللي ممكن تحصل. آخر حاجة بقى في الحلقة بتاعتنا وهي النصيحة اللي احنا بنقدمها لجميع الأمهات وجميع الآباء، إن ما يسيبوش أي حاجة صلبة أو أي حاجة صغيرة الطفل ممكن ياخدها ويحطها في الفم بتاعه، وممكن لا قدر الله حاجة تنزل في القصبة الهوائية أو حاجة تنزل في المريء أو الجهاز الهضمي.